تحبي حضرتك نبدأ منين؟ ايه هو الاسم الحقيقي لديفيد؟ رأفت الهجان. مش ده الاسم اللي... ايوه، هو الاسم اللي موجود في الباسبور. امتى تقابلته اول مرة؟ عفوا فراو سامحون، انا ما قابلتش رأفت ولا مرة. انا ما اعتقدش اني فهمت قصدك كويس. ممكن انا بالفعل ما قابلتش رأفت ولا مرة. يظهر ان الحكاية كلها عبارة عن مجموعة من الالغاز. كل لغز وله حل. ميرسي. اذا انت اللي هتحللي اللغز بتاعي. مين كان جوزي؟ مين ديفيد شارل سامحون او رأفت الهجان؟ كان عام 1954 من الأعوام اللي شهدت فيها مصر أحداث عنيفة ومصيرية على كافة المستويات، سواء الداخلية أو الخارجية. خاضت ثورة 23 يوليو سنة 1952 معارك عنيفة من يومها الأول وطوال عامين متتاليين. وفي الشهور الأولى من عام 1954 أصبح من الواضح إن الأوان قد آن لكي يحسم كل شيء. إما أن تستمر الثورة لتحقيق أهدافها، وإما أن تتراجع أمام ضغوط القوى التقليدية اللي كانت مسيطرة على الحكم قبل الثورة في الداخل، وضغوط القوى الخارجية اللي كانت بتتسابق لاحتواء الثورة من الخارج. كانت هناك معركة إصدار قانون الإصلاح الزراعي، معركة الإقطاعيين القدماء مع الأحزاب والبشوات ومحترف الحكم، وكانت هناك معركة مع الاحتلال الإنجليزي، ثم المفاوضات مع بريطانيا، وكانت هناك مقاومة لضغوط القوى الاستعمارية اللي أرادت جر مصر إلى مصيدة الأحلاف، ومعركة مع عملاء القوى دي في البلاد العربية. ثم وصل الخلاف إلى قلب مجلس قيادة الثورة. وإذا كان الخلاف بين الرفقاء أمر طبيعي، إلا أن الخلاف بين اللواء محمد نجيب من ناحية ومجموعة الضباط الشبان اللي خططوا للثورة وقاموا بيها بالفعل من ناحية أخرى كان فرصة لتدخل قوى كثيرة وجدت في الخلاف ده فرصة لمحاولة تدمير كل شيء قبل أن يبدأ. باختصار، كانت سنة 1954 هي سنة المشاكل والأزمات العنيفة في عمر الثورة الوليدة. وسط كل الأزمات والتحديات دي، وهي أزمات وتحديات كانت تعني مسألة حياة أو موت بالنسبة للثورة والأحلام الشعب المصري، كانت هناك قوة أخرى تتحرك في الظلام، لا لضرب الثورة فقط ولكن لضرب مصر نفسها. في أحد الأيام الأولى من شهر يوليو سنة 1954 وصل من الخارج مستر باول فرانك، الضابط السابق في الجيش الإسرائيلي والمبعوث الخاص لوزير الدفاع الإسرائيلي السيد بنحاس لافون. ما كانتش دي أول مرة يدخل فيها باول فرانك إلى مصر بطبيعة الحال، لأنه كان معروف تماما لعدد كبير من المصريين على أنه ضابط سابق في الجيش البريطاني. ماكس بينيت المسؤول الأول عن جميع أعمال المخابرات الإسرائيلية في مصر. التاكسي ده بيروح السيدة زينب وبيروح البيكاديلي كمان، بس المشوار بعيد. الحمد لله على السلامة. السلامة بقت في ايديكوا دلوقتي يا ماكس. اتفضل. إبراهام دار اشتهر في الخمسينات باسم جون دارلينج، واحد من أذكى عملاء الموساد. كان مطلوب القبض عليه من السلطات المصرية والبريطانية في نفس الوقت، لكنه كان بارع جدا في الهرب وأساليب التخفي. مارسيل نينيو يهودية مصرية اتولدت في مصر وعاشت فيها، ومن أكثر الشباب والشابات اليهود كراهية لمصر والمصريين. ويقال إن السبب في الكراهية دي أزمة عاطفية
مرت بيها في صدر شباب. كيس. بونجور مدموزيل. بونجور مسيو. في كلون يا هابي بوي من فضلك؟ افتر شيف. اوضه تواليت تكون افضل. ايه الاخبار؟ النهارده الساعه 9 في عياده الدكتور موسى مرزوق. يعني في مصر؟ في مانع؟ انت عارف ماما وعمايلها فيا من ساعه ما ازاج اخويا سافر اسرائيل. 9 بالدقيقه. كيس. ما عملتش منقوله من هنا غير لما اعرف انت رايحه فين ومع مين. ماما وبعدين معاكي. انا عايز اعرف انت رايحه مصر تعملي ايه؟ وطي صوتك ماما، مش لازم حد يسمعني. ها، ولما انت رايحه رحله مع اصحابك زي ما بتقولي اوطي صوتي ليه؟ ماما انا مسافره، يعني مسافره. وشغلك يا مارسيل؟ اخدت اجازه. يعني هتقبضي ماهيتك ناقصه. وانت زعلانه ليه؟ انت مش بتاخدي فلوس البيت بالمليم؟ انا عارفه مين ورا ده كله. حسبي على كلامك يا ماما. مش هو ده اللي فضل ورا اخوكي ايزاك لحد ما هاجر وسابنا؟ ايزاك ما هاجرش، ايزاك رجع وطن. واللي احنا عايشين فيه ده يبقى ايه؟ احنا مولودين هنا وطول عمرنا عايشين هنا زينا زي غيرنا، معززين مكرمين، عمر ما حد دسلنا على طرف. بيتنا اولى بينا. انا عارفه انتوا عايزين ايه. عاوزين مصلحتك ومصلحه اللي زيك. مصلحتي في البلد اللي انا عايشه فيها. في حاره اليهود. قلت لك 1000 مره نتنقل الرمل، انت اللي ما رضيتيش. علشان ما انساش. تنسي ايه وتهببي ايه؟ ما احنا عايشين تفرين خيرنا شرنا. والجيش اللي مسك البلد والضباط اللي عايزين يذبحوا اليهود. ما شفناش، بس هم شافوا في الحرب ومش هينسوا انهم اتغلبوا. اذا حد سألك يا امي قولي ان انا رحت مصر في رحله مع جروب من اصحابي، الا اذا كنت عايزه تدخليني السجن. مارسيل مارسيل، خدي بالك من نفسك يا حبيبتي، انا ماليش غيرك. مارسيل على فين؟ زينب انت فين يا بنت انت؟ وحشتيني قوي. وانتي كمان. ايه انت مسافره ولا ايه؟ رحله مع جروب يجنن. انا كنت هقولك تيجي معايا لكن بصراحه خفت من ابوكي. ويا ترى هتغيبي كتير؟ 2 3 ولما ارجع هبقى اجيلك. باي باي بقى، احسن ميعاد القطر قرب. باي باي. باي باي. مين؟ أنا يا مزاجي افتحي. اهلا وسهلا، اتفضلي. أنا كنت راجعة من السوق قلت نفوت عليك نشوفوكي. مالك يا رشيد؟ ولا حاجه يا اختي، اتفضلي. وحاجة ازاي؟ ده انت معيطة كل عين قد كده. ولا معيطه ولا حاجه، اقعدي اقعدي يا حبيبتي. أنا جايبة البن بتاعي معايا. وليه بس عمايلك دي يا ام حوده؟ تعالي هنا، تعالي هنا طمنيني، ايه اللي جرى؟ طب بنتي قلبي مارسيل برضو يرضيك يا اختي عمايلها؟ عملت ايه تاني؟ انت عارفه ان ماهيتها اللي معيشانا يوم بيوم تقوم تروح تاخد اجازه عشان تتفسح مع اصحابها. وماله يا اختي، صغيرة خليها تتفسح. وايام الاجازه اللي هتتخصم من المهيه، ما انت عارفه البير وغطاه. رقبتي يا رشيد، احنا مش بس جيران، ده احنا عشرة عمر. اللي انت عاوزاه خديه، فلوس ايه كله تحت امر. مارسيل اتأخرت. زمانها جاية، خلينا في اللي احنا فيه. دكتور موسى مرزوق طبيب أسنان. روبرت داسان يهودي مصري موظف في إحدى شركات التأمين. فيليب ناتاسون حاصل على دبلوم التجارة المتوسطة وعضو في نادي المكابي. صمويل عزار سمسار عقارات. انا مش محتاج اقول لكم ان انا جاي ومعايا اسماءكم واحد واحد.
معنى كده ان الاختيار تم في تل ابيب. المهم تقولوا لنا رأيكم في اللي بيحصل في مصر اليومين دول. هي دي النقطة المهمة اللي انا جاي علشانها. اوعى تقول لي ان الانجليز هيوافقوا على الجلاء. للأسف كل الظواهر بتقول ان ده هيحصل. يعني الانجليز هيمشوا من القناه ويبقى وشنا في وش المصريين. دلوقتي محمد نجيب مشي واصبح جمال عبد الناصر هو الحاكم الفعلي للبلد والجو فضيله. طب ما نخلص منه. هيجي غيره ويطلب سلاح من امريكا. والامريكان هيدوله؟ احتمال. يبقى انتوا بتلعبوا في اسرائيل. اكيد مرسيل. استنى ما تفتحش الباب لما نسمع الاشاره متفق عليها وبقيت في النور. استنى يا موسى انا جاي معاك. اقفل الباب بسرعه لحسن حد طالع السلم. الحمد لله على السلامه. وحشتني. بعدين يلا بينا. بونسوار. بونسوار مارسيل. اتفضلي مدموزيل. باول فرانك مندوب وزاره الدفاع. شرفنا. اشانتي. اتفضلي. نكمل كلامنا عشان نقدر ندخل في الموضوع. اقدر اعرف اللي فاتني؟ انا هقول لك كل حاجه. اللي احنا متأكدين منه لحد دلوقتي ان في مفاوضات سرية بين الامريكان وضباط الثورة علشان السلاح. وايه احتمالات النجاح للمفاوضات دي؟ المفاوضات دي مش لازم تتم خالص ومش لازم يكون في اي احتمال لنجاح. وايه المطلوب مننا؟ اننا نوقف المفاوضات. ازاي؟ ندق اسفين بين الامريكان والمصريين. برضه ازاي؟ لو ان الامريكان فهموا ان النظام مش مستقر وان الشعب المصري ضدهم وضد الثورة بتاعته وضد الحكومة نفسها، والامريكان شافوا ان الحكم ضعيف ومش هيقدر يسيطر على البلد، هيدوهم سلاح ليه؟ وحتى ده مش كفايه، لان اهم ما في المشروع ان احنا نوري المصريين العين الحمراء ونوريهم انهم في متناول ايدينا حتى جوه بلدهم. ممكن ندخل في الموضوع. لو اننا فجرنا مكاتب الاستعلامات الامريكيه في مصر واسكندريه، ولو حكومه الثوره عجزت عن القبض على الفاعل، ايه اللي ممكن يحصل؟ هيتقال ان اللي عملوا كده يا اما الشيوعيين يا اما الاخوان المسلمين. لا الشيوعيين مش ممكن يعملوا كده والامريكان مش هبل. يفضل الاخوان المسلمين. الاخوان المسلمين اتصالحوا مع بتوع الثوره. هو ده المطلوب، نخليهم يتخانقوا مع بعض تاني. بس في احتمال ان ناس تتعور وناس تنصاب وممكن كمان ناس تموت. زياده الخير خيرين، بس ده مش وارد بالنسبه لمكاتب الاستعلامات الامريكيه. معنى كلامك ده انه في حاجه تانية. حاجات. انتوا عارفين ده معناه ايه؟ معناه ان المصريين. انت ناسي ان احنا مصريين؟ انت اسرائيلي اولا. وايه ذنب الناس اللي هتموت وتتشوه؟ مش كده وبس، انت عارف ايه اللي هيحصل لو اتمسكنا؟ نتمسك ازاي؟ زي ما مسكوا اللي قتلوا اللورد ماين. الكلام ده لو مفيش خطه موضوعه في الموساد باسلوب علمي يخلي القبض عليكم عمليه مستحيله. انا مش موافق. ده انتحار. هم فاكرين في تل ابيب ان المسائل يا دكتور موسى محسوبه بدقه شديده، والاوامر اللي صدرت ما تحتملش تردد او حتى مناقشه. انتوا عارفين لو المفاوضات نجحت والانجليز خرجوا من القناه ومصر قدرت تقنع الامريكان وتاخد منهم سلاح، ايه اللي ممكن يحصل؟ ما احنا قلنا ان وشنا هيبقى في وش المصريين. المصريين مش هيدخلوا معانا حرب الا اذا كانوا مستعدين لها تمام. اللي ماسكين البلد النهارده ضباط جيش، مش بشوات الطرابيش اللي ما يعرفوش الالف من كوز الذره. عاوز تقول ايه؟ عايز اقول ان ده لو حصل ان احنا مش هنقدر نعدي من خليج العقبه لايلات، هنتخنق. واذا كنا بنقدر نفوت مركب ولا اتنين كل كذا شهر، النهارده مش هنقدر نعدي ولا قارب صيد واحد حتى لو رفع علم امريكا نفسها. معنى كده ان احنا هنتخنق من هنا ومن هنا. طب انا ليه ما اخنقوش قبل ما يخنقني؟ في ناس راحوا تل ابيب وخدوا فيها تدريب، اعتقد ان آن الاوان عشان يستغلوا التدريب ده.
محسن ممتاز، واحد من الضباط الأحرار، وواحد من مجموعة يتراوح أفرادها ما بين 5 و7 أشخاص، عهد إليهم في بداية الثورة بتكوين أول جهاز للمخابرات العامة في مصر. صباح الخير يا حسن. أهلا يا محسن. حسن صقر من الضباط الأحرار، وواحد من المجموعة التي كلفت بإنشاء أول جهاز مخابرات مصري. مفيش أخبار نهائي. معقولة دي؟ البوليس مشط البلد من شمالها لجنوبها، مفيش أي أثر للفاعل. وإيه تقديرهم في الداخلية؟ محدش يعرف حاجة. أنت عرفت إن السفارة الأمريكية قدمت احتجاج؟ عندهم حق. إيه اللي في دماغك؟ ها؟ سمعتوا الأخبار؟ محمد كساب، واحد من الضباط الأحرار أيضا، وواحد من نفس المجموعة. خير ولا خير ولا حاجة، فجروا مكتب الاستعلامات الأمريكي في اسكندرية بنفس الأسلوب وبنفس المواد، وبرضه مفيش أي أثر للفاعل. ومستحيل هيعثروا على أي أثر يوصلهم لينا. المفروض إننا نعمل حساب الخطأ. مارسيل، لازم تفهمي إن أي شيء بيتم بتخطيط علمي دقيق لازم ينجح. دراسة الظروف المحيطة بأي عملية هي مفتاح نجاح العملية نفسها. حتى لو كان خطأ ما يكونش في حسابنا. تحب أقول لك مثل؟ إيه هو؟ أنا أنت؟ من 5 سنين والمخابرات الإنجليزية والبوليس المصري بيدوروا عليا. اسم النهاردة بالنسبة لهم معناه الرعب. قولي اسم جون دارلينج في أي إدارة البوليس، سواء في مصر أو في إنجلترا أو حتى في فرنسا، هتلاقيهم كلهم واقفين على ضوافرهم. كل ده مش لأني سوبر مان، لا، لكن لأن كل خطوة بخطيها بتتم بتخطيط وفهم ودراسة لكل الظروف. وأنا إمتى بقى هرجع اسكندرية؟ يعني أنت النهاردة لو كنت في اسكندرية ساعة القنبلة التانية ما انفجرت، وبفرض إن المصريين أذكياء وعرفوا إن إحنا اللي عاملين كده، كان زمانك دلوقتي موضع شكوك. إنما دلوقتي لو حد جه ناحيتك هتطلعي ببساطة زي الشعرة من العجين، لأنك أصلا ما كنتيش في اسكندرية ساعة الانفجار ما حصل. علشان كده بقى أنت بعت فيليب وداسة اسكندرية. لأن داسة زمانه راجع مصر، وبكرة الصبح هيروح شغله عادي جدا. ولأن فيليب ساكن هنا، وساعة ما تنفجر القنبلة التالتة في سينما ريو هيكون هو راكب القطر وراجع. ما تنساش إن أنا واخدة أجازة من المحل. مارسيل، أنا ساعات بسأل نفسي باستغراب أنا ليه بحبك؟ جون، يمكن علشان حماسك، يمكن علشان إيمانك بالقضية، يمكن، لكن جون أنت هترجعي اسكندرية بكرة، وهترجعي شغلك عادي جدا، لأن المدير عنده أوامر إنك أنت ترجعي الشغل من غير ما يسألك. لكن أنا من حقي إني أسأل، ومن حقي كمان إني نتعلم. بعد فيليب ما يخلص مهمته ترجع أنت اسكندرية، وبالشكل ده نبقى بعدنا الشكوك عنك وحمناكي. بس برضو في حاجة ناقصة في كلامك. زي إيه؟ زي إنه ممكن يحصل خطأ، أي خطأ مش معمول حسابه. بالعكس، ولا خطأ واحد ولا أثر واحد. أيوة يا محسن، بس ما تنساش إن القيادة طلبت مننا الاشتراك مع البوليس في البحث عن اللي عملوا كده. عندهم حق، لأن التخطيط ده تخطيط مخابرات أكيد، مش تخطيط ناس بتخرب. إيه اللي في دماغك يا محسن؟ مين من مصلحته يفجر مكاتب الاستعلامات الأمريكية؟ مين المستفيد الأول من اللي حصل ده؟ عاوز تقول إن اليهود ليهم دخل في الموضوع ده؟ أنا مش عايز أقول، أنا متأكد. طب وإيه اللي يخليهم يعملوا كده؟ أكيد خدوا خبر إننا طلبنا سلاح من الأمريكان، فحبوا يدقوا اسفين بيننا وبينهم. أيوة، بس أنت اللي قلت في تقريرك إنه ثبت إن مفيش يهودي واحد قريب من المكان. عشان كده أنا بشك. طب وليه نضيق نطاق بحثنا؟ اسمع يا حسن، احنا من يوم ما كلفنا بتكوين جهاز المخابرات واحنا غرقانين في الكتب والابحاث والاتصالات. معقولة دي
دولة في العصر اللي احنا فيه ده ما يبقاش فيها جهاز مخابرات؟ والمتعب ان كل الواحد ما يقرا كتاب يحس انه قدام علم بحر واسع، كل يوم بيوسع عن التاني. محدش عايز يدينا حاجة لا من الشرق ولا من الغرب غير القشور اللي احنا خدناها منهم. وايه الجديد في اللي انت بتقوله؟ ما احنا عارفين كده من الاول. بس القضية يا حسن، القضية ان في دماغك فكرة ومش عاوز تتنازل عنها. لان مفيش قدامي سكة تانية. عموما الانفعال مش هيجيب نتيجة. ولا البحث يا حسن. ايه ده بقى؟ اللي قدر يفجر مكاتب الاستعلامات الامريكية من غير ما يسيب اي اثر اكيد في مخططه حاجة تانية. محسن، املنا في غلطة يا حسن. غلطة؟ غلطة يغلطوها، واكيد هيغلطوا اكيد. طب وايه اللي يخليك تفكر بالشكل ده؟ يمكن لاني بتمنى انهم يغلطوا، يمكن لاني بتمنى يا حسن. الو، مساء الخير يا محسن. انا عارف انك كنت جاي، لكن اسمعني كويس. مسكوا ولد يهودي قدام سينما ريو في اسكندريه اسمه فيليب ناتاسون. فيليب ناتاسون، وكانت النار ماسكه في هدومه لانه كان شايل قنبله من نفس النوع اللي انفجر في مكاتب الاستعلامات الامريكيه. من الواضح انه مش هيعترف بسهوله طبعا. لا، ما حدش يعرف اي حاجه لغايه دلوقتي. هو ده المهم، ان احنا نعرف مين اللي وراه. مفيش وراه غير الموساد. عشان كده الاوامر صدرت لهم في اسكندريه انهم يوقفوا التحقيق معاه، وانهم يدخلوه اوضه فاضيه ومحدش يكلمه كلمه واحده لغايه انت ما توصل. طبعا يا سيدي هتسافر اسكندريه دلوقتي فورا على طول، وهتلاقيهم منتظرينك في المحافظه. في البدايه كانت اقواله متضاربه، وده امر طبيعي زي ما سيادتك عارف. لكن بعد ما وصلتنا الاشاره من مصر وقفنا كل حاجه وسيبناه في اوضه لوحده. حطيته الحديد في ايديه؟ احنا فعلا كنا حاطينه، لكن بعد الاشاره ما وصلت شلناه. حد دخل عليه بعدها؟ اطلاقا. هو ما طلبش حاجه من ساعتها؟ ولا كوبايه ميه. بس في حاجه غريبه حصلت. ايه هي؟ بعد حوالي ساعتين فتح باب الاوضه وهو بيصرخ. ما تحققوا معايا. ساكتين ليه؟ سايبني لوحدي ليه؟ أنا مستعد للتحقيق. أنا بقول أنا مستعد حد رد عليه؟ الاشاره كانت واضحه. هو ما حاولش يهرب؟ ابدا. كل اللي عمله ان رجع الاوضه وقفل على نفسه. بس في احتمال ان ناس تتعور وناس تنصاب، وممكن كمان ناس تموت. انت عارف ايه اللي هيحصل لو اتمسكنا؟ نتمسك ازاي؟ زي ما مسكوا اللي قتلوا اللورد ماين. الكلام ده لو مفيش خطة موضوعة في الموساد بأسلوب علمي يخلي القبض عليكم عملية مستحيلة. الساعة بقت 3 وفيليب لسه ما وصلش من اسكندرية. اكيد ما لحقش القطر. كان خد اللي بعده، كان زمانه وصل برضه. حد عاوز يشرب حاجه؟ أنا مش مستريح. طب وأنت؟ إيه رأيك؟ أنا الصمت ده مش عاجبني. لو كانوا مسكوه كنا عرفنا. مش كده يا مارسيل. لو كانت القنبلة انفجرت كانوا أذاعوها في نشرة الأخبار، أو حتى كانت اتذاعت من لندن. وليه ما يكونوش اتعلموا؟ طب وأنت إيه رأيك؟ أنا رأيي إن كل واحد فينا يروح بيته ويعيش حياته بشكل طبيعي. حتى لو فيليب كان اتمسك برضه ما نحاولش نهرب علشان ما نسيبش شكوك. باول، انت هتيجي معايا، وانت يا مارسيل
هتسافر اسكندريه بكره الصبح، ومش عايز اي حد فيكم يتصل بالتاني الا ما ياخد اوامر مني انا لما اديله الجرين لايت. تقول انه في اوضته من الساعه 8 وربع. خط التليفون مفتوح على مصر طبعا، بس انا مش عارف انت ايه اللي مخليك متاكد انه هيعترف. ابدا، مجرد احساس. انت في لبنى تسوق؟ انا هعترف بكل حاجه، هقول على كل حاجه. واعترف؟ من غير ما حد يسأله. وبعدين؟ أظن بقى من حقي إن أشرب فنجان قهوة وبعدين نكمل.